في هذه الحالة هذه عندنا طفل عنده سنتين ونصف، عنده ارتفاع الحرارة مع سعال نخامي مع الحلاقم. دونك في هذه الحالة كنعطيوه البينيسيلين. الا ما عندوش الحساسية ديال البينيسيلين كياخد اوغمونتان، وهاد اوغمونتان تياخدو بالوزن ديالو حسب الوزن. كان مثلا فيه 12 كيلو 17 كذا كياخد 2 مرات في النهار، وكنحسبوا شحال الكونتيتي اللي كاتب ليه الطبيب. مثلا الا كانت غيستعمل 6 جور كنشوفوا هذيك 17 كيلو كيف ما وريتكم تحسبوا. 6 جور تقريبا ياخد هذا 6 جور. وبالنسبه لهذا خافض الحراره وانتي انفلاماتور ياخد هذا بريفين، ياخد معلقه صغيره 3 مرات في النهار. ودائما في الكونساي كنسولوا الدري واش كيعاني من شي اعراض ديال المعده ولا شي حاجه ولا عنده حساسيه للبنسلين، باش نكونوا دائما مزيانين. مرحبا.